البوطي في البوطي في البوطي، الموجه طالعه طرطق، وانت تقول يا ربي سلكني نخرج غير في الشط. انت غير توصل في الشط صاي تنسى كل شيء. الانسان يتقي الله عز وجل. الصلاه، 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 وما ملكت ايمانكم. هذه وصيه النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته، كان يقول لنا الصلاه، الصلاه، وما ملكت ايمانكم. الصلاة هي الصلة بينك وبين ربك. الإنسان اللي ما يصليش، بعض العلماء قالوا أنه إذا مات لا يصلى عليه ولا يكفن ولا يغسل ولا يدفن في مقابر المسلمين. ولهذا ننصح نفسي وإياكم أن نتقي الله عز وجل. اعبد الله كأنك تراه، كي شغل ربي راك تشوف فيه. إلا ما كنتش تشوف فيه، هو sûr يشوف فيك. إنسان غير يدعي، الناس ما يصلي كاع، يدعي ربي، ربي يعطيه كاع شراه باغي. ومن بعد كما يقولوا حنا الانسان وخلق الانسان عجولا، الانسان هذا دائما كما نقولوا حنا يبغي الزياده. ربي كان يحوس يجي l'Europe، جا l'Europe. ومن بعد كان يحوس باش يخدم، راه يخدم. كان يحوس على السكنه، عطاه ربي السكنه. يبقى الانسان غير يحوس.